معك الدكتور أسعد علام. بنتكلم في موضوع ثاني في الجهاز التنفسي، ألا وهو البرونكيال أزمة. إيش هي الأزمة؟ يقول لك الأزمة عبارة عن chronic disease due to hypersensitivity of airway. طيب إذا عبارة عن chronic disease، مرض مزمن بسبب زيادة في التحسس في مجرى الهواء. يتميز بإبصويد لإيش؟ للأكيوت برونكو كونستراكشن. إذا مميزات الأزمة مميزاتها إيش؟ برونكو كونستراكشن causing shortness of breath، يعني ميزتها إنها تحصل إيش؟ أكيوت برونكو كونستراكشن، تضيق حاد في القصبة الهوائية، الشعب الهوائية، مما يؤدي إلى shortness of breath، قصر في من؟ في النفس. coughing، chest tiredness، wheezing and إيش rapid respiration. إذا في معانا أعراض ممكن تحصل معانا في من تضيق الشعب الهوائية. الباثوجينيسيس أي الإمراضية لهذه المشكلة، يحصل الإمراضية بسبب الأيفرو obstruction، يقول لك بسبب انسداد في مجرى تدفق الهواء. في الأزمة يقول لك بسبب برونكو كونستراكشن، تضيق في الشعب الهوائية الذي ينتج عنها that result from إيش؟ تنتج من؟ تنتج من إيش؟ contraction of bronchial smooth muscles، بسبب انقباضات في العضلات الملساء، وهذا يكون بسبب إيش؟ inflammation of bronchial wall، بسبب inflammation، بسبب إيش؟ التهاب في جدار الشعب. and increase secretion of mucus. إذا الآن معنا ثلاثة عوامل، تمام، من مشاكلها حق تضيق الشعب الهوائية يكون ناتجة عن إذا الأزمة وانسداد في الأزمة وتضيق الشعب الهوائية يكون ناتجا عن إما التهاب contraction، انقباضات في العضلات الملساء للبرونكاي، أو انفلاميشن، التهاب، أو ممكن بسبب زيادة إيش؟ السكريشن، زيادة الإفرازات. هذه الأشياء كلها تؤدي إلى تضيق في مجرى الهواء، تؤدي إلى تضيق في مجرى الهواء. طيب underlying inflammation of the airway contributes to airway hyperresponsive airflow limitation، تمام، للريسبريشن symptoms، يعطيك ايش؟ اعراض للجهاز التنفسي، ويعطيك ايش برضه؟ and disease chronicity، وامراض. طيب التيلومفوسايت والماكروفاج والنيتروفيل، كلها هذولا بيعتبروا ايش؟ باثوجينيسيس اوف ازمة، يعتبروا مشاكل امراضية بسبب الالتهاب او التحسس اللي بيعمل لي زيادة في هذه المواد او هذه النواقص في الجسم، قد تكون عبارة عن مسببات لهذا ايش؟ الازمة للمرض، او عوامل اخرى مناعية أخرى، مثل إيش المواد المناعية؟ مثل السيتوكينيز والكيموكينيز والهستامين والليكوترينيز وغيرها من العوامل الالتهابية. هذه الأشياء كلها تؤدي إلى تضيق، إلى حصول إيش؟ التهاب، والالتهاب هو اللي بيعمل لي تضيق في مجرى الهواء. الصورة اللي أمامنا توضح الآن كيف وضعية مجرى الهواء بشكل طبيعي، وضعيته أثناء ظهور الأعراض. الوضعية على أساس في الوضع الطبيعي بيكون في توسع كما موضح معنا في الصورة. في حالة ظهور الأعراض حق الأزمة يكون في سماكة في جدار في الجدار حق مجرى الهواء، يحصل فيه نوعية من إيش؟ من السماكة، مما تؤدي إلى تضيق في مجرى الهواء. طيب معنا الجهاز الأوتونوميك نيرفس سيستم، الجهاز اللا إرادي مثل السمبثاوي والباراسمبثاوي، ما هو تأثيرهم على مجرى الهواء؟ فالجهاز السمبثاوي معانا مستقبلات ألفا، أو الألفا اللي تأثر على البلاد فيزلز، برضو راح تعمل لنا إيش؟ فازو كونستراكشن. البيتا 1 اللي هو في القلب يعمل تاكيكارديا. أما البيتا 2 راح يعمل لي برونكو ديليشن وفازو ديليشن في الشعب الهوائية. إذا في السمبثاوي بشكل كبير أكثر واحد راح يعمل لي توسعة في مجرى الهواء على الجهاز التنفسي اللي هو البيتا 2، والألفا بيعمل لي فازو كونستركشن، تضيق في الشعب الهوائية. طيب الباراسمبثاوي مستقبل المسكرينيك اللي هو مكتوب ام، يكون له تأثير برونكو كونستراكشن، تأثير
تضيق للشعب الهوائية، وله تأثير يعمل براديكارديا، ويزيد ايش السكريشن. طيب ايش الفائدة انه نعرف هذا الكلام عن سمبثاوي وباراسمبثاوي؟ لانه بيدخل معنا بعدين في انواع المعالجة، وليش نستهدف ادوية محفزة للبيتا 2 لمعالجة الازمة، وليش ندور ادوية مغلقة للمسكرينيك ونستخدمها في معالجة الازمة. طيب يجي يقول لك هنا الان الفيسز اوف برونكيال ازمة. فيسز اوف برونكيال ازمة، أطوار الأزمة. ممكن يكون معنا الطور الأول أو الطور السريع أو الطور المتقدم أو إلى آخره، اللي يسمى الإيرلي فيز. هذا يعتبر في الفيرست أور، في الساعة الأولى للتعرض لمن أوف إكسبوجر. إكسبوجر لإيش؟ للعوامل المهيجة اللي عملت لك تهيج أو التهاب أو عملت تضيق في الشعب الهوائية، يحصل فيها برونكوسبازم. وفي هذه الحالة احنا نستخدم البيتا 2 اجونست لمعالجة الحالات اللي تحدث معنا بشكل ايش؟ بشكل اكيوت. البيتا 2 اجونست على اساس يعمل لي برونكو ديليشن. طيب في الفيس المتأخر الليت فيس اللي هو بعد الست ساعات او في الاكسبوجر بعد التعرض، بيكون معانا المشكلة الرئيسية بتكون معانا مشكلة الالتهاب، ونكون نحل هذه مشكلة الالتهاب نحلها باستخدام الكورتيكوستيرويد. طيب بعده راح ندخل في الصورة اللي توضح معانا هنا اللي هو مجرى الهواء في الإيرلي أزمة. في المرحلة المبكرة يحصل معانا برونكيال ماسل كونتراكشن اللي هو تضيق فقط ويعمل ضيق، وقلنا نعالجها بالبيتا 2 اجونست. ولكن في المراحل المتأخرة يحصل معانا برونكيال ماسل سبازم تضيق، ويحصل معانا ميوكاس بليجنج اللي هو تجمع لإيش؟ للميوكاس بسبب الالتهاب اللي موجود معنا الانفلاميشن. طيب ما الهدف انه اعالج مريض الازمه؟ ما الهدف من المعالجه؟ goal of treatment. الهدف من المعالجه يقول لك اول حاجه بيعمل decrease ليش؟ الانتنسيتي and frequency of asthma symptoms. اذا الهدف انه اقلل تاثير او شده ايش؟ الازمه وعدد تكرارها النقطه الثانيه نعمل حد limited لمن؟ للسيمبتومز. نعمل حد الأعراض هذه اللي بتحصل معنا على أساس ما تتضاعفش وتدخل المريض لمراحل وحالات مرضية متفاقمة تعتبر من مضاعفات الأزمة. طيب في حالة المعالجة إلى أي أقسام تنقسم المعالجة؟ مثل ما تكلمنا إنه معنا الإيرلي والليت أزمة. في المعالجة بيكون معنا المعالجة السريعة والمعالجة على المدى الطويل. الكويك ريليف هي عبارة عن ميديكيشن تو تريت اكيوت ازمة سيمبتوم، يعني نستخدمها في معالجة الحالات الحادة او في حالات الاتاك النوبات اللي بتظهر معنا. مثل ايش من مجاميع؟ مثل مجموعة البيتا 2 اجونست والمسكرينيك انتاجونست والثيوفيلين. هذه الثلاث المجموعات كلها ممكن تسمى برونكو ديليشن، بمعنى موسعات للشعب الهوائية. مثل ما كان موضح معنا هنا في الايرلي ايش يحصل معنا المشكله الكبيره؟ كونتراكشن التضيق، فغالبا انا ادور الادويه اللي راح تعمل لي ايش؟ توسعه. بعكس المرحله المتاخره اللي يكون في تضيق مع وجود ميوكس ومع وجود ايش؟ التهاب، فيكون الهدف الرئيسي معنا ابعد الالتهاب. فيكون اللونج تيرم اللي هو كنترول للازمه غالبا يكون حمايه مجرى الهواء من ايش؟ من الالتهاب. طيب مثل ايش الادويه اللي ممكن نستخدمها؟ ممكن نستخدم الكورتيكوستيرويد او اللونج اكتنج بيتا 2 اجونست. شوف هناك البيتا 2 اجونست ويفضل الشورت وبنيجي نتكلم عليهم في الجدول. الانتي اي جي اي انتي بوديز او الليكوترينين انتيجينز. طيب معنا هنا الجدول يوضح معانا ايش؟ حالة او تقسيم الازمة. فمعاك الازمة يقول لك اول حاجة معاك الانترميتنت. هذه الازمة بيكون معانا فيها ايش؟ يقول لك البرونكو كونستراكتيف ابيسويدز اللي هو العرض او حدوث اللي هو تضيق الشعب الهوائية يكون اقل من مرتين في اليوم بير ويك، يعني less than 2 day، يعني اقل من يومين. يعني النوبات والتضيق اللي بيحصل معانا اقل من يومين في الاسبوع، هذا نسميه ايش؟ intermittent. طيب result of big flu or سبيرومتر اللي هو في عملية القياس، ما قياس باستخدام السبيرومتري اللي هو قياس ايش؟
التنفس ما تنفس يكون نورمال، نيري نورمال، طبيعي، ما فيش تأثير بشكل كبير، ما فيش نقص في مستويات التنفس الطبيعية، هذا يعتبر مستوى بسيط. هل أستخدم لونج تيرم كنترول؟ يعني هل أستخدم من هذه المجموعة أي دواء؟ من هذه المجموعة هل أستخدم أي دواء من اللونج تيرم؟ يقول لك ما فيش احتياج إنك تستخدمها بشكل يومي. طيب إيش أستخدم؟ يقول لك ممكن إنك تستخدم من الكويك ريليف أو سيمبتومز، مثل الشورت أكتنج بيتا 2 أجونست، أو بما يختصر لها باسم إيش؟ باختصار سابا. طيب النقطة الثانية اللي هو الميل بريستلينت، اللي هو النوع الثاني من أنواع الأزمة قبل المودريت. تمام. هذا يكون فيه الأعراض أو التضيق يحدث أكثر من مرتين أو أكثر من يومين في الأسبوع، ولكن ليس بشكل يومي، يعني 3 مرات في الأسبوع، 4 مرات، بس مش بشكل يومي، يعني يوم ويوم لا إلى آخره. وصلت الفكرة معنا؟ طيب هل مستوى فحص المستوى تدفق الهواء مع هواء بواسطة سيبرومتري مرتفع منخفض في شيء؟ يقول لك لا، يكون ايش؟ شبه الطبيعي. طيب هل في احتياج ان استخدم لونج تيرم كنترول؟ يقول لك ممكن تستخدم لو دوز من الاي سي اس. ايش الاي سي اس؟ يقول لك اللي هي الانهيليت كورتيكوستيرويد، يعني مشتقات الكورتيزون الاستنشاقية او البخاخات من مشتقات الكورتيزون. طيب الكويك هل ممكن استخدم؟ يقول لك ممكن تستخدم الشورت اكتنج بيتا 2 اجونست مثل السلبيتامول، لو البخاخات حق ايش؟ حق الرب. طيب في حالة المودريت بريسلين، تمام، اللي هي بتكون اعراضها مالها ديلي، يومية، تكون اعراضها مالها يومية، وفحص السبيرومتري يكون من 60 الى 80% اوف نورمال، يعني في نقص في المعدل. طيب كيف اعالجه؟ يقول لك ممكن انك تعالجه باللو دوز من الاي سي اس اللي هو الانهيليشن كورتيكوستيرويد، زائدا لابا. ايش هو اللابا؟ اللي هو اللونج اكتنج بيتا 2 اجونست، لونج اكتنج بيتا 2 اجونست. او ممكن استخدم ميديوم دوز من الكورتيكوستيرويد انهيليشن فقط من غير اللابا. طيب مع الاستمرار على استخدام ايش؟ الشورت اكتنج بيتا 2 اجونست، على اساس يبعد لي ايش؟ النوبات اللي بتحضر معانا بشكل سريع، الاتاك، لانه بيعتبر ايش؟ قصير ولكن سريع. طيب في حالة السيفير، السيفير يقول لك كنت يكون ايش؟ كونتينيال، بمعنى مستمر، بمعنى ضيق التنفس يكون مستمر معك، ما يبعدش يعني ساعتين ويوقف 3 ساعات، لا، في نوعية من ايش؟ من التواصل فيه. والفحص حق السبيرومتري يكون اقل من 60% من النورمال. الأدوية حق اللونج اللي ممكن استخدمها، ممكن نستخدم الميديوم دوز، الجرعة المتوسطة من الكورتيكوستيرويد واللابا، أو ممكن إنه حسب الحالة إذا ما فيش استجابة ممكن استخدم الهاي دوز من الكورتيزون مع اللابا، مع الاستمرار باستخدام الكويك اللي هو إيش؟ شورت أكتنج بيتا 2 أجونست. هذا على حسب إيش؟ المعالجة، على حسب إيش؟ شدة الأزمة اللي تحصل معنا مع المريض، وحصل عملية تقسيم لها كما هو موضح معكم. طيب ندخل في أول مجموعة دوائية. إيش يعني أول مجموعة دوائية؟ إحنا قلنا في مجاميع من الأدوية اللي ممكن نستخدمها، ممكن نستخدم بيتا 2 أجونست، ممكن نستخدم مستنيك أنتي أجونست، ممكن ثيوفيلين، كورتيكوستيرويد، انترلوكين انهبيتور إلى آخره. نبدأ في أول مجموعة اللي هي مجموعة البيتا 2 أجونست. ايش آلية العمل حقها؟ يقول لك اجونست للبيتا 2 ريسبتور في سموث ماسلز اند ريلاكس ريسبيراتوري تراكت سموث ماسلز. طيب اذا اول مجموعه البيتا 2 يقول لك تحفز مستقبلات بيتا 2 اللي موجوده في العضلات الملساء، وتعمل لي ايش؟ توسعه وارتخاء للعضلات الملساء اللي موجوده في الجهاز التنفسي، مما يعطي لي توسعه في الشعب الهوائيه. وغالبا يستخدم على شكل ايش؟ انهيليشن، على اساس يكون المفعول حقه سريع. مش بمعنى الكلام انه ما فيش منهم الانهيليشن، لا، موجود من هذه المجموعة، في منها انهيليشن وفي منها ايش؟ تاب، وفي منها سيرب، ولكن نفضل استخدامها بطريقة الانهيليشن على اساس تعطيه المفعول سريع. انواعها معانا البيتا 2 اجونست اللي هو الشورت واللي سميناه سابا، ومعانا اللونج اللي سميناه لابا. مثل ما الشورت اكتنج مثل دواء اسمه سلبيتامول اللي معروف باسم
البترول أو الفنتولين اللي هو البخار حق الرب. وفي معانا النوع الثاني أو الدواء الثاني اللي اسمه تريبتيلين. طيب maximum effect occurs when with ايش 30 دقيقة and duration of action، يعني فعاليته تظهر في أول نصف ساعة، ويمتد المفعول إلى 3 أو 5 ساعات، بمعنى أنه قصير المفعول. غالبا يستخدم في حالات إيش احتياجية، تعتمد على الكنترول للسيمبتومز، على أساس يعمل لي ضبط من للسيمبتومز. طيب المجموعة الثانية اللي هي اللونج أكتنج مثل السلمترول والفيرموترول. هذه الأدوية طويلة المفعول، الأول كان مفعوله فقط 3 إلى 5 ساعات، هذا من 8 إلى 12 ساعة، ولذلك يستخدم على أساس إيش أدوية ثيرابي، بمعنى معالجة إيش مساعدة في البيشنت هو أزمة is inadequately controlled by glucocorticoid، بمعنى كمعالجة داعمة مع المريض اللي يستخدم مشتقات الكورتيزون، ولأنه يجلس فترة زمنية طويلة في الجسم، فلذلك بيعمل لي حماية من نوبات الأزمة. يعني يجلس 12 ساعة أنا الشعب الهوائية معايا دواء ماسكها لي وعامل لها عملية توسعة إجبارية، فعمل لي مثل الحماية. إيش الآثار الجانبية للبيتا 2 أجونست؟ بمعنى عندما تزيد مفعول البيتا 2 مستقبلات بيتا 2، إيش الأعراض اللي ممكن تحصل معنا؟ ممكن يحصل معنا ترومر اللي هو رعشة، يكون في رعشة خاصة في الأطراف في اليد، تاكيكارديا، لأن السلكتيفيتي حق هذه الأدوية لما تكون الجرعة حقها مرتفعة غالبا يكون تأثيرها على بيتا 2 توسع الشعب الهوائية، ولكن لها تأثير على بيتا 1 فتعمل لي تاكيكارديا، وممكن إنها تعمل في الجرعة المرتفعة كارديك أريثميا لا نظمية في ضربات القلب. المجموعة الثالثة اللي هي مجموعة الاي سي اس اللي هي الكورتيكوستيرويد اند انهيليشن كورتيكوستيرويد. ايش آلية عمل الكورتيكوستيرويد؟ يعمل تثبيط ريليزنج للارشدونيك اسيد، الارشدونيك اسيد اللي راح يتحول بعدين معانا الى ايش عن طريق انزيم اللوكس، ويزيد يزيد العوامل الالتهابية، وحتى الفكرة معانا، ويعمل تضيق في الشعب الهوائية. طيب انا لما اثبط الارشدونيك اسيد، اثبط افراز الارشدونيك اسيد، راح يحصل تثبيط للانفلاماتوري سيتوكنيز اللي هو العوامل الالتهابيه اللي عن طريق السيتوكنيز بيحصل لها تثبيط فيخف معاه ايش الالتهاب. الاي سي اس دون كود اير واي سموث ماسل ريلاكسيشن، ما تعملش توسعه في الشعب الهوائيه. الاي سي اس ثيرابي دايركتلي تارجت underlying airway inflammation بواسطه تقليل الانفلاميشن كوزز كاسد، بمعنى انها توقف لي وتعمل لي تثبيط بشكل مباشر. هدفها لمن؟ للايرواي انفلاميشن، تقلل التهاب مجرى الهواء، تقلل التهاب مجرى الهواء، وتقلل حدوث ايش الادمه، مما يعمل لي ديكريز لمن؟ للبرميليتي اوف كابيلاري، وينقص ايش النفاذيه اللي موجود في الشعيرات الدمويه، مما يؤدي الى تثبيط خروج الليكوترين. لو بنتكلم على هذه النقطة حق على أساس تفهم معنا ليش اخترنا كورتيكوستيرويد في حالة الليل، لأن كانت المشكلة معنا إيش؟ ميوكس وإديمة وسوائل والتهاب، فالكورتيكوستيرويد بينفعني في هذه القصة في الليت أزمة بشكل كبير، فلذلك استخدمنا كلونج تيرم كنترول لأعراض الالتهاب. كورتيكوستيرويد ممكن إنها تعطى بواسطة إما انهيليشن على أساس يعمل كنترول للسيمبتومز مثل دواء البيدوزونايد ودواء الفلوتيكازون ودواء البيكلوميتازون. هذه الأدوية ممكن أنها تعطى بشكل inhalation to reduce إيش dose of oral corticosteroid، على أساس أنقص الجرعة حقها من الأورال أعطيها inhalation، فتكون الآثار الجانبية للإنهيليشن أقل من إيش من الأورال. ليش؟ يقول لك لأنه لما بعطيها انهيليشن محتاج جرعة دوائية كبيرة جدا مثل لما أعطيها إيش أورال. طيب مثل من الأدوية اللي ممكن نستخدمها أورالي، ممكن نستخدم الأورالي يقول لك في حالة الستيتس أزمتك، بمعنى حالة الأزمة اللي ما يحصل فيها تحسن، ونستخدم دواء اسمه بريديزولون. هذا البريديزولون يعطى عن طريق إيش الأورالي. طيب الأدفيرس إفكت الموجودة مع الاي سي اس اللي هو الكورتيكوستيرويد، اورال كانديسيس، خاصة المريض اللي يستخدم
البخاخات اللي فيها مشتقات الكورتيزون يفضل بعد ما يعمل البخاخ تقول له غسل فمك، لأنه ممكن تعمل تثبيط في المناعة في الأورال كافيتي في التجويف، ويعمل لي نوعية من إيش، من ظهور فطريات. ممكن يعمل لي إيش، هيرسنس أوف فويس، بحة في الصوت، أو سور ثروت أند هاي دوز. ممكن إنها تسبب تثبيط في البيتيتوري أدرينال أكسس، بمعنى ممكن إنها تعمل تثبيط في تأثير البيتيتوري أدرينال أكسس. طيب هذا المجموعة حق الكورتيكوستيرويد. في معانا مجموعة اللي هي الليكوترينز، ليكوتراينز، ميدوفير. طيب بنتكلم على هذه المجموعة. طيب الأدوية اللي نسميها ليكوترينين، ميدوفير. أول حاجة نشتي نعرف إيش هو الليكوترينز. الليكوترينز يقول لك في منه أنواع ال LT، في LT B4، LT C4، LT D4 and LTE4 are produced of man 5-lipoxygenase pathway of arachidonic acid metabolism. بمعنى الارشيدونيك اسيد لما بيحصل معانا في الارشيدونيك اسيد ايش، لما يحصل معانا في الارشيدونيك اسيد ميتابوليزم عن طريق انزيم اسمه 5-lipoxygenase، مثل ما قلنا لكم يسموه اللوكس. طيب ايش راح يحصل معانا؟ يحصل معانا التهاب، يعتبر نوع من انواع ايش، العوامل الالتهابية. طيب مثل من هذه الادوية اللي ممكن تشتغل في هذا الكلام، مثل معانا زيروتون، يعتبر سيلكتيف انهيبيتور للفايف ليبوكسيجينيز، يعني يوقف ايش الانزيم بشكل كامل، فيعمل منع لتكون جميع انواع الليكوترينز مثل ال تي بي 4 وال تي سي 4 وال تي دي 4 وال تي اي 4. طيب مثل معانا ادوية ثانية غير هذا الدواء، مثل معانا دواء زافريلوكاست والمونتلوكاست. هذه الادوية يقول لك سيلكتيف انتاجونست على من، على الليكوترينز 1 ريسبتور، على الليكوترينز 1 ريسبتور. all three drugs، كل الادوية الثلاثة الاولى تستخدم اورالي. الادفيرس افكت حقها ممكن تعمل لي زيادة في انزيمات الكبد، تعمل صداع، تعمل ديسبيبسيا خبط. هذا هنا معانا صورة توضح، يقول لك الارشيدونيك اسيد تمام يتحول عن طريق ايش، الانزيم اللي اسمه 5 ليبوكسيجينيز الى ليكوترينز A وليكوترينز B وليكوترينز C. هذه الاشياء اللي بتحصل معنا وتكون منها الليكوترينز. مثل لما بيتكون معنا ليكوترينز 4 ايش راح يعمل معنا، راح يعمل معنا عملية تحفيز ليش، للسموث ماسل كونستراكشن، لتضيق ايش، الشعب العضلات النساء اللي موجودة في مجرى الهواء. بمعنى كلهم راح يوصلوني ايش لهذا الشيء، ما عدا البي يحصل له انه يعمل تحفيز لمن، للعوامل الالتهابية. فدواء، ركز معي، فدواء الزيلوتون بيعمل تثبيط للإنزيم بشكل كامل، ما عاد يتكون معنا أي أحد منهم، فيعتبر موسع للشعب الهوائية ويعتبر أساسا مضاد للالتهاب. المجموعة اللي بعده عائلة الثيوفيلين. طيب عائلة الثيوفيلين هذه اللي هي تعمل حقها إنها تعمل لي ريلاكسان افكت، لها تأثير مرخي على السموث ماسلز بواسطة تثبيطها لمادة تسمى الفوسفودايستريز ايزونيزايم. وضحت الفكرة معنا، يثبط الانزيم حق الفوسفودايستريز. نرجع لفوق شوية، فين المجموعة. طيب لما يعمل تثبيط لهذا الانزيم يقول لك راح يحصل معنا ايش، ريزلنت انكريز في السايكليك AMP او سايكليك GMP. هذه لما بيحصل فيها نوعية من ايش، من الزيادة من التحفيز، راح يحصل معنا توسعة في الشعب الهوائية او توسعة في مجرى الهواء. الثيوفيلين largely replaced with beta 2 agonist and corticosteroid due to its ليش الآن ممكن انه نستبدل الثيوفيلين بالبيتا 2 اجونست او الكورتيكوستيرويد؟ بمعنى ما هي العيوب اللي موجودة في الثيوفيلين ما تخلينيش افضله وافضل البيتا 2 اجونست عليه؟ اول حاجة يقول لك نارو ثيرابيوتيك ويندو، بمعنى الجرعة الدوائية والجرعة السمية متقاربة، مفيش مجال. بمعنى لو اعطي الدواء وزيد في الجرعة بشكل طفيف ممكن بتظهر معانا آثار جانبية، آثار جانبية سيئة.
ويعتبر إيش potential for إيش drug interaction، له تداخلات دوائية قوية جدا. وصلت الفكرة؟ بهذه الأسباب أنا أهرب من عائلة الثيوفيلين وننطلق ونروح نستخدم البيتا 2 أجونست. إذا بيكون آخر اختيار معانا. الأدفيرس إفكت لهذه المجموعة جي آي تي ديستربانس، سيزر تشنجات، وكارديك أريثميا. عائلة الثيوفيلين هذه مش مكتوبة الأدوية حقها، في معانا أشهر واحد من عائلة الثيوفيلين اللي هو دواء اسمه أمينوفيلين، ويجي على شكل أمبولات لا تعطى وريديا بشكل مباشر، إنما تعطى وريديا بشكل بطيء جدا. وصلت الفكرة معانا؟ طيب المسكرينيك أنتاجونست اللي هو مضادات أو معاكسات مسكرينيك اللي هي مستقبلات البارا سيمبثاوي، ومعانا فيها دواء مثل دواء الإبراتروبيوم. طيب الإبراتروبيوم هذا إيش وظيفته؟ يقول لك يغلق مستقبلات المسكرينيك اللي موجودة في مجرى الهواء مما يؤدي إلى ارتخاء في العضلات الملساء في مجرى الهواء، وينقص إيش الميوكس سكريشن. طيب نفس الكلام احنا نرجع طالع على أساس نشوف إيش وظيفة الجهاز السمبثاوي والبارا سمبثاوي على من؟ السمبثاوي والبارا سمبثاوي على مجرى الهواء. تكلمنا على على السمبثاتيك وقلنا البيتا 2 يعمل برونكوديليشن، فلذلك نتكلم على مجموعة دوائية اسمها ايش؟ بيتا 2 اجونست. الباراسمبثاوي كان معاه المسكرينيك، وكان المسكرينيك يعمل لي تضيق في مجرى الهواء ويعمل لي زيادة في السكريشن، فلذلك احنا نجيب مجموعة أدوية نسميها مسكرينيك انتاجونست، بمعنى قافلات المسكرينيك، مما يؤدي إلى تقليل الأعراض. بمعنى المسكرينيك كان يعمل تضيق، أنا غلقت المسكرينيك، إذا راح يحصل معنا توسعة. المسكرينيك كان يعمل زيادة في السكريشن، أنا غلقته، إذا السكريشن مالها راح تقل، وكذا أستفيد من عائلة المسكرينيك أنتاجونست في معالجة مريض الأزمة. تعطى طبعا انهيليشن، الإفكت حقها يبدأ 30 minute and last or 3 إلى 5 اور، فلذلك الوقت الزمني أو الفترة الزمنية حقه تشبه الفترة الزمنية حق الشورت acting beta 2 agonist، فلذلك نحصل الإبراتروبيوم غالبا مخلوط مع السلبيتامول. استخداماته يستخدم في حالة الأكيوت أزمة والسابة مثل ما اتفقنا، يستخدم مع مريض الكوب كرونيك اوبستركشن بالمونري ديزيز، ويستخدم في حالات الأزمة الاكسكربينيشن. طيب الادفيرس افكت حقه بسيطة خفيفة، ولكن لو بتقول عليه آثار جانبية أو تتكلم على آثار جانبية للإبراتروبيوم نختصرها في كلمة أتروبين سايد افكت، لأنه يغلق مستقبلات الباراسمبثاوي كما يفعل الأتروبين، ولكن آثار جانبية ضعيفة جدا لا تذكر معنا. آخر دواء معنا أوملازيوماب، هذا عبارة عن دواء أنتيبادي، مونوكلونال أنتيبادي، له سيلكتيفيتي للارتباط مع الهيومن إميونوجلوبولين إي اللي هو الآي جي إي، بمعنى إنه يرتبط في العوامل أو السبب لإيش؟ للحساسية. السبب الرئيسي معانا في الحساسية يمسك الأنتيبادي ويعمل له عملية إيش؟ تثبيط، فما بيحصلش تأثير تحسسي أو ردة فعل مناعية، فلذلك نعتبره مثبط مناعي. طيب ليش يستخدم؟ يستخدم في حالة المودريت تو سيفير أزمة، الحالات البسيطة أو عفوا المتوسط البسيطة إلى حادة، يعني يستخدم بشكل واسع وكبير. ايش الادفيرس افكت حق هذا الدواء؟ اول حاجة يعمل لي انافلاكتيك رياكشن، يعمل ارتلاجيا، يعمل فيبر راش، ممكن يعمل مالجنانسي. هذه الادفيرس افكت. اخر مجموعة معانا اللي هي مجموعة الهستامين 1 ريسبتور انتاجونست، بمعنى قافلات مستقبلات الهستامين 1 التي تشتغل على الماسل ميديتور play a part of the immediate phase of allergic أزمة هستامين 1 ريسبتور. بمعنى غالبا يقول لك الماسل اللي هي الخلايا الصارية، الميديتور النواقل أو المواد أو الأوتوكويد اللي تخرج من الخلايا الصارية مثل الهستامين تلعب دور مهم في حالة الإيميديت، في حالات طور الحساسية المباشر أو السريع أو الحالي، وبيعمل لي إيش؟ أزمة بسبب خروج وشغل الهستامين على مستقبلاته اللي تسمى ال H1 receptor. فعندما نغلق هذه المستقبلات راح يخف تأثير الهستامين على إيش؟ على الحساسية، ويخف
المشكلة اللي عملت لي تضيق في الشعب الهوائية. الانتاجونست have no routine place in therapy. هنا معانا ايش؟ المستويات حجما. طيب، يكون معك الدكتور أسد علام. نعود من جديد في الجهاز التنفسي، وبنتكلم اليوم على الأدوية المستخدمة في السعلة للخف. نبدأ مع الأنتيتوسيف والإكسبكتورنت، ولكن قبل أن نبدأ في الأدوية نشتي نعرف ما هي الكف. يقول لك الكف عبارة عن نورمال برودكتيف ريفلكس، وسيلة دفاع طبيعية responsible for keeping the airway free of obstruction and harmful substance. طيب، إذا هي ردة فعل طبيعية تستجيب لإبقاء مجرى الهواء نظيف من أي انسدادات أو أي مواد ضارة خارجية. كف ريفلكس ستيمولانت باي، بمعنى كيف يحصل عملية تحفيز للاستجابة أو الانعكاس السعال. انعكاس السعالة، أول حاجة يقول لك يحصل التحفيز من الكف ريسبتور، من مستقبلات السعلة اللي موجودة في الريسبيراتوري تراكت والإسوفيجاس والديفيجرام. طيب، هذه الاستجابة لهذا المستقبلات راح ترسل لي عن طريق الفيجز نيرفز، العصب الحائر، سيالات عصبية إلى الكف سنتر، إلى مركز السعلة اللي موجود في المظلة. بهذه الناحية يحصل استجابة لهذه السيالات العصبية إنها تحفز الموتور نيرفز أو العصب الحركي ليس الحسي. وصلت الحسية إلى مركز السعلة، فحصلت استجابة إنه هذا العصب أو الرسائل الحسية طلعت مؤشرات إنه في أشياء ممكن تعمل لي انسداد لمجرى الهواء، فبيحصل عن طريق السبينال كورد اللي هو تحفيز للموتور نيرفز إنها توصل للسعلة تنبيهات إنه قوم بالسعلة وقوم بتنظيف مجرى الهواء من أي شيء غريب. طيب، يقول لك لأن السعلة because cough is defensive reflex، وسيلة دفاع أو وسيلة حماية، تمام. it is subversion maybe in impropriety، بمعنى السعلة الآن دامها وسيلة دفاع وحماية وتنظيف لمجرى الهواء لا يجب إيقافها، لا يفضل توقيفها. في إيش من حالات؟ في حالة يقول لك البكتيريال لانج انفكشن، يعني في حالة معنا مريض عنده لانج انفكشن، عدوى بكتيرية في الجهاز التنفسي، لا يفضل انك توقف السعلة، لان السعلة هي التي تقوم بعملية تنظيف مجرى الهواء من هذه الميكروبات الخارجية. اذا ممكن يقول لك ان السعلة تتحملها، فلا تعالج السعلة ولا توقف السعلة، ولكن قم بمعالجة المسبب لهذه السعلة. مثلا كانت معنا السعلة استجابة بسبب وجود انفكشن في الجهاز التنفسي، ما نقومش نوقف السعلة، ولكن نقوم بإيقاف ومعالجة الالتهاب اللي حصل معنا. طيب، أول مجموعة بنتكلم عليها مجموعة يسموها الإكسبكتورنت، اللي هي المقشعات، إكسبكتورنت دراجز. في معنا مجموعة يقول لك تعتبر ستيمولانت ذا فلو اوف ريسبيراتوري سكريشن، تزيد من تدفق السكريشن حق الريسبيراتوري. تيجي يقول لي طيب كيف تزيد من السكريشن حق الجهاز التنفسي وفي نفس الوقت انت تقول لي البلغم ما بلغم والسعلة وكذا وهذا مزيل ومقشع للبلغم؟ فما الكلام؟ اول حاجة يقول لك الميكوكاينتيك مثل الصوديوم والبوتاسيوم ستريت ودواء اسمه جوانيفيسين، هؤلاء كلهم يجتمعوا في حاجة يسموها فاسكا. طيب، ايش الهدف من هذا الشيء؟ الهدف من هؤلاء انهم بيزيدون الافرازات على اساس الكمية حق السبتم وحق البلغم وحق الافرازات اللي موجودة في الجهاز التنفسي تكون كبيرة مما يسهل تقشيعها، فهذا كلمة ايش؟ مقشع. طيب، reduce للفيسكوسيتي اوف سكريشن، تقليل اللزوجة حق الافرازات اللي موجودة في الجهاز التنفسي مما يسمح في نفس الوقت طردها بسهولة. هذه الاشياء التي تنقص لي الفيسكوسيتي نسميها الميكولايتيك. اذا الان هنا معانا اثنين تعريفات. التعريف الاول الاكسبكتورنت هي تزيد الافرازات، تزيد ايش؟ الافرازات، تدفق السائل او تدفق الافراز او الماء الى الميوكس، تمام، فيكون حجمه ماله كبير فيسهل عملية تقشيعه. المجموعة الثانية اللي يسموها الميكولايتيك لا، تقلل الفيسكوسيتي، تقلل لزوجة الافرازات اللي تحصل في الجهاز التنفسي، برضه يسهل عملية اخراجها. مثل من الميكولايتيك
مثل دواء اسمه البروموهكسين والأمبريكسول والأستايلسيستين. طيب المجموعة الثانية اللي هي الأنتيتوسيف درايز، بمعنى الأدوية اللي تعمل لي سبيرس للكف ريفلكس، تعمل لي تثبيط للسعلة. هذه الأدوية اللي تعمل لي تثبيط للسعلة في منها من يؤثر سنترالي مركزيا، وفي منها يؤثر طرفيا. الأدوية اللي ممكن تؤثر مركزيا مثل الأبويد، مثل دواء اسمه كوداين، أو النون أبويد مثل دواء اسمه ديكستروميروفان ميتروفان، أو أدوية أخرى مثل الأنتي هيستامين مثل دواء الكلوروفينرامين والبروميثازين. الأدوية اللي ممكن تؤثر طرفيا بمعنى تؤثر على الإحساس، ما إحساس في الجهاز التنفسي، فما يحصلش إرسال لسيالات عصبية حسية لمركز السعلة، مثل ديمولسين، مثل العسل والجليسرين، مثل اللوكال أنستيزيا، مثل الليدوكاين والبنزوكاين. ممكن نعمل برضو مع الهيميدوباين اللي هو الإرسول ستيم، اللي هو البخاخات اللي هي تعمل تلطيف مثل بخار الماء. بنتكلم على كل الأدوية اللي اتكلمنا عليهم سابقا، كل واحد لوحده. أول شيء الكوداين. إيش هو الكوداين؟ يقول لك الكوداين هذا يعتبر سيلكتيفلي سبيرس كف، انتقائي على تثبيط السعلة من فين؟ من الكف سنتر المدلة، من الكف سنتر في المدلة وبولنجيت. طيب إذا هذا يشتغل إيش؟ سنترالي. إيش آلية عمله؟ يقول لك يحفز أجونست، آلية العمل أجونست أوف أبوي ميو ريسبتور، يؤثر على مستقبلات الأبوي، مما يعمل لتثبيط لمركز السعلة من المدلة. الفارماكوكاينتيك للكوداين يحصل له امتصاص فمويا أو حقن، ولكن من الفارماكوكاينتيك المهم إن الكوداين 10% من الكوداين ممكن إنه يتحول إلى مورفين، فلذلك الكوداين لا نستخدمه الأطفال ولا الحوامل، ولا يفضل استخدامه لفترات طويلة، لأنه ممكن الكمية 10% اللي تتحول إلى مورفين يسوء استخدامها عند أخذ جرعة مرتفعة جدا من الكوداين. استخدامات الكوداين يستخدم مع الدراي كف، وهناك استخدامات أخرى يجي كخليط مع بعض مسكنات الألم، لأنه له تأثير أنالجيسيك خفيف، فتحصله مخلوط مثل اللي موجود معنا في السوق اسمه سولبادين. هنا نتكلم على الجهاز التنفسي، إذا استخدام الكوداين في الجهاز التنفسي بحد ذاته يستخدم كدراي كف فقط. إيش الآثار الجانبية لدواء الكوداين؟ الآثار الجانبية يقول لك ممكن يعمل لي شورتنس اوف بريث، قصر في التنفس، يعمل سيديشن، ايفوريا بسبب 10% حق المورفين، وممكن انه يعمل لي كونستيبيشن. هذه المعلومات عن دواء الكوداين باختصار. وننتقل الى الدواء الاخر اللي هو الديكسترو ميثروفان. هذا الدواء يقول لك مورفين كلاس with sedative and stimulant properties، وتأثير محفز للجهاز العصبي، ولكن في ايش؟ في الهاي دوز، في الجرعة المرتفعة. طيب ايش آلية العمل لهذا الدواء؟ يقول لك يعمل تثبيط او اغلاق او مضاد لمستقبل اسمه نمدا ريسبتور انتاجونيست. اذا النمدا هذا عبارة عن مستقبل معاكس للجابا. كان الجابا في معانا حاجة اسمها جابا في الجهاز العصبي، تعتبر مثبطة للجهاز العصبي. نمدا هذه محفزة للجهاز العصبي. فنحن الآن لما نتكلم على النمدا استخدامها كأنتاجونست للنمدا ريسبتور في الجرعة الاعتيادية، ولكن عند استخدامها بجرعة مرتفعة ممكن يعتبر محفز للجهاز العصبي. بعده إذا مثل ما اتفقنا النمدا محفز للجهاز العصبي، جابا مثبط للجهاز العصبي. انا على اساس اثبط في الجهاز العصبي اشتغل سنترال، ولما اثبط الجهاز العصبي راح اثبط مركز السعلة اللي في الدماغ، فرح نجيب ادوية تثبط النمدة. من الادوية اللي تثبط النمدة؟ مثل دواء ديكسترو ميثروفان. طيب ايش الاستخدامات حقه؟ يستخدم للدراي كف، وبرضه يستخدم لإزالة الألم، وممكن يستخدم كسيديشن منوم، ولكن في الهاي دوز. في الهاي دوز. طيب الادفيرس افكت لهذا الدواء ممكن يعمل سلو بريثنج، بطء في التنفس، كونفيوجن وهلوسينيشن خاصة، وانكزيتي خاصة إذا كان في الهاي دوز، ممكن يأثر على الجهاز العصبي. طيب
الأنتي هيستامين. من معنا في الأنتي هيستامين؟ معنا في الأنتي هيستامين دواء الكلوروفينرامين ودواء البروموثازين. هذه الأدوية آلية العمل حقها إنها تكبح السعلة عن طريق إغلاق مستقبلات الهستامين 1 اللي موجودة في الجهاز العصبي المركزي، ولها تأثير طرفي على الأنسجة لأنها تعمل decrease للسكريشن، تعمل تقليل للإفرازات. تستخدم في الحالات المبكرة من الكونجستيف فيس اوف كف، من الاحتقانات في السعلة مع السعلة، ويستخدم في حالة الألرجية كف، السعلة التي كانت بسبب ايش؟ تحسس من أي حاجة خارجية كحساسية اللي نسميها السعلة التحسسية. والبوست نازل دريبنج بعد ايش؟ النزول حق الأنف، يعني لما يكون في معانا نوعية من ايش؟ نزول في الأنف. It is limited use because increase the viscosity of respiratory secretion. يقول لك أنا لا أفضلها، وحتى الفكرة معنا ليست مفضلة، محدودة الاستخدام، فحددت في ال early congestive phase من الكف، في الاحتقان الأولي أو في بداية الاحتقان. ليش؟ يقول لك لأنها ممكن تزيد الفسكوسيتي، لزوجة الإفرازات حق الجهاز التنفسي، ويعمل لي صعوبة في عملية الطرد، بينما كان معنا الميكولايتيك يعمل لي عملية ايش؟ تقليل الفسكوسيتي، يقول لك على أساس يسهل طردها. فالأنتي هيستامين لا يفضل استخدامها بشكل كبير ومحدودة الاستخدام، والسبب انها تعمل لي زيادة للفسكوسيتي في الريسبيراتوري سكريشن. الآثار الجانبية للأنتي هيستامين كما هو معروف سيديشن، درونس، دراي موت. معنا المجموعة اللي تعتبر بريفرال طرفية مثل الديموليسن اللي هي الملطفات. الملطفات هذه يقول لك تعمل لكبح للسعلة بواسطة تكوين برودكتيف فيلم on mucosal membrane، على الميوكوزال ممبرين، تعمل لي مثل ايش؟ مثل التغليف. هذا التغليف بيقلل عملية ايش؟ التهيج، ما تهيج لهذه الخلايا للميوكوزال ممبرين للأنسجة المخاطية في الجهاز التنفسي، مما يعمل لي تقليل للإريتيشن والتهيج للجهاز التنفسي، ويعتبر ملطف للسعلة، ليس كابح للسعلة وإنما ملطف للسعلة، ما يحصلش تحفيزات بشكل كبير. مثال عليها الهوني والجليسرين، ممكن يعطى على شكل شراب أو لوزينج اللي هو مثل مصوص. اللوكال أنستيك، المخدرات الموضعية، تعمل تثبيط للسعلة في حالات خاصة مثل قبل عملية البرونكوسكوبي، يعني معنا مريض نعمل له منظار للبرونكاي أو برونكوجرافي أو تخطيط أو تنظير للشعب الهوائية، نعمل اللي هي اللوكال أنستيك على أساس تعمل لتخدير وما يحصلش معانا تحفيز للسعلة، ويتم العمل والإجراء الطبي بشكل مريح. الرحيم. الآن بنتكلم في الأخير على استخدامات أو خطوط المعالجة. خطوط المعالجة قسمها الجدول الموضح أمامنا إلى مجموعات على حسب preferred control choice، بمعنى الاختيارات المفضلة أو الاختيارات الأولى، وهناك اختيارات أخرى، ومعنا اللي هو الريفر اللي هو على أساس نبعد الأعراض. ستيب 1 الخطوة الأولى، ممكن إن المريض نبدأ معه بشكل يعني بمجموعة اللي هي ايش؟ اللو دوز من الانتر انهيليشن كورتيكوستيرويد، او على اساس نبذ الاعراض ممكن نستخدم مجموعة الصابة مثل ما عرفناها اللي هي شورت اكتنج بيتا 2 اجونست مثل السالبيتامول. ستيب 2 الخطوة الثانية، اذا لم يفيد الخطوة الاولى، الخطوة الثانية ممكن استخدام اللو دوز من الانهيليشن كورتيكوستيرويد بالاضافة إذا لم ينفع، أو ممكن نختار اختيارات أخرى غير اللودوز كورتيكوستيرويد انهيليشن. ممكن نختار من مجموعة الليكوترينز ريسبتور انتاجونست مثل مجموعة اللاكاست، أو اللودوز من الثيوفيلين من عائلة الثيوفيلين مثل ما عرفنا مثل دواء الأمينوفيلين. إذا لم ينفع الخطوة الثانية ننتقل إلى الخطوة رقم 3. الخطوة رقم 3 يقول لك ممكن يستخدم اللودوز من الانهيليشن كورتيكوستيرويد بالإضافة إلى اللابا، بالإضافة إلى من؟ إلى لابا. في الستيب 3 في موانع استخدام أو مش قادر استخدم اللودوز
من الانهيليشن كورتيكوستيرويد مع اللابة، ممكن نستخدم ميد او هاي دوز من ايش؟ من الانهيليشن كورتيكوستيرويد، بالاضافة الى ال LTRA اللي هو الليكوترين ريسبتور انتاجونست. او ممكن انه نستبدل الليكوترينز ريسبتور انتاجونست بعائلة ثيوفيلين، بعائلة الثيوفيلين، على اساس ازالة الاعراض مع اعراض. في الخطوة الثالثة، في ازالة الاعراض في الخطوة الاولى والثانية استخدمنا السابة. ممكن انه نستخدم في الخطوة الثالثة على اساس نبعد الاعراض، اذ لم ينفع معنا السابة لوحدها ممكن نستخدم السابة على حسب الاحتياج، او لو دوز من الانهيليشن كورتيكوستيرويد مع الفورميترول مثل دواء الفورميترول. طيب الخطوة الرابعة والخامسة طبعا الريريف على اساس الاعراض هي مشتركة. طيب الخطوة الرابعة اذ لم ينفع، الاختيارات الافضل ممكن نبدأ نزيد من جرعة من الكورتيكوستيرويد مع اللابة، ممكن نزيد ايش الجرعة. اذا في اختيارات اخرى او نحتاج اختيارات اخرى، فنحن ممكن نستخدم دواء اسمه تيتوبريوم في الهاي دوز، تمام، بالاضافة الى ليكوترين او عائلة الثيوفيلين. ستيب 5 الخطوة الخامسة، وهذه في الحالات الشديدة او في حالة انه ما حصلش معانا تحسين ما تحسين، يفضل تحويل ريفير فور ايد اون تريتمنت على اساس ال AGE اللي هي الانتي بودي اللي تكلمنا عليهم. هذا خطوة ماله خطوة اخيرة. ممكن اضافة تيتروبيوم مع لو دوز من الاورال كورتيكوستيرويد اللي هي الاو سي اس. هنا معانا اذا يوضح لي خطوات للمعالجة، خطوات تبدأ من ستيب 1 ستيب 2 ستيب 3، ويتم المعالجة في حالة الأزمة بناء على هذه الخطوات بالتدريج. تنفع مع ستيب 1 ما نفعتش تروح لستيب 2 ما فيش فايدة، تروح لستيب 3 بعدين ترجع ستيب 4، ترجع آخر حاجة إلى ستيب 5. طيب في حالة السيفير أكيوت أزمة اللي هو يسموها الستيتس أزماتيك، بمعنى الأزمة اللي ما تتحسنش مع إيش؟ مع الأدوية ما فيش تحسن. في هذه الحالة يقول لك السيفير acute أزمة is a medical emergency require hospitalization treatment in cold. بمعنى في حالة الستيتس إبيليبسي أو الأزمة المستمرة أو الأزمة الغير مستجيبة، في هذه الحالات يحتاج إدخال المريض إلى فين؟ إلى المستشفى. طيب إيش الإجراءات اللي بيقوم فيها في المستشفى للمريض؟ أول حاجة نعطي المريض أكسجين، ممكن يعطى انهيليشن اللي هو بواسطة النبلايزد اللي هو السلبيتامول اللي هو من مجموعة شورت اكتنج بيتا 2 اجونست، يعطى عن طريق انهيليشن. ممكن يعطى المريض انترافينوس هيدروكورتيزون يتبع فلويد باي كورس اوف اورال بريزولون، بمعنى يبدأ من مشتقات الكورتيكوستيرويد انترافينوس مثل دواء الهيدروكورتيزون، ثم يتبع عن طريق الأورال كورتيكوستيرويد مثل دواء البريديزولون أو أي دواء من نفس العائلة. ممكن نستخدم مع المريض نيبولايزد إبراتروبيوم على أساس يساعد في إيش؟ في تحفيز أو تحسين فعالية السلبيتامول. ممكن نعطي المريض في الحالات شديدة على أساس كموسع للشعب الهوائية بشكل كبير، إما الانترافينوس سلبيتامول أو الثيوفيلين مثل دواء الأمينوفيلين. في حالات الأزمة يكون فيها موجود التهاب ما التهاب وفي انفكشن، فنحتاج نعطي للمريض حقنا إيش؟ أنتي بايوتيك. كده يعتبر خلصنا الأزمة بشكل كامل إن شاء الله.